جزاكم الله بالخير جميع. فالقصيدة الأولى راح تكون إهداء لهذا الوطن العظيم ولقائدنا الحكيم مولانا حضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم. جال في بالي على أوراقي قصيدة وانتفضت أعد للأفكار صيدة، ما لقيت إلا النوادر من هجوسي جبتها وانزاح باب العقل قيدة. شاعر شمر معاليقه لجيله صار شعره في سما حلمه رصيده، لو كتب جمد من الدهشة محاني وحير عقول بدت ترقب جديدة. كيف لو ينزف قصيد الوجه قايد سخر أيامه لجل شعبه وبيده. شاعر شمر معاليقه لجيله صار شعره في سما حلمه رصيده، لو كتب جمد من الدهشة محاني وحير عقول بدت ترقب جديدة. كيف لو ينزف قصيد الوجه قايد سخر أيامه لجل شعبه وبيده. قوم الأرض وفتح عين الأماني وحقق أحلامه من أفكار بعيدة. إيه قابوس المعظم، إيه قابوس المعظم وانت أعظم رجل. شف هذا الزمن وقف يشيده في كفوفك غيمة تمطر طموحك لين خضرت في عمان اللي تريده. فيك وجه الخير ما قدم لذكرك وصيتك اجتاح الفضاء واعلن نشيده، لانك اكبر من سمو يعانق اسمك واكبر اكبر من مزاياك الحميده، واكبر اكبر من ظهر خيل امتطيته فارس وميدانك العزه نسيده، واكبر اكبر من شموخ يجيب روحك، واكبر اكبر من ظهر خيل امتطيته فارس وميدانك العزة نسيده، واكبر اكبر من شموخ يجيب روحك، واكبر اكبر من مواقفك العديدة، واكبر اكبر من فم الحكمة لفعلك، واكبر اكبر من هد عقول رشيدة. يا الكبير اللي عجز وصفه قصيدي، يا الكثير اللي قليله ما نحيده، يا العظيم اللي كفق فكره لغيره، يا الكريم اللي ندى كفه مديده، يا البعيد من الغضب في وسع صدره. واكبر اكبر من فم الحكمه لفعلك، واكبر اكبر من هد عقول الرشيده، يا الكبير اللي عجز وصفه قصيدي، يا الكثير اللي قليله ما نحيده، يا العظيم اللي كفق فكره لغيره، يا الكريم اللي ندى كفه مديده، يا البعيد من الغضب في وسع صدره، يا القريب من الحلم وقت الشديده، يا القوي اللي حزم رايه يهابه، يا السوي اللي قدم هيبته سيده، يا الوقار في هيبته لا مر وجهه في الديار اللي سقى شعبه وريده. اسهلك صعب من السهل اعترف بك، واصعبك وهم عجز غيرك يجيده. أسهلك صعب من السهل اعترف بك، واصعبك وهم عجز غيرك يجيده. من تواضعك استفز الناس قدرك كأنك النجم ونزلت وجبت جيده، انخجل وجه تواضع عند وجهك لأن نطقت الحجر مما تريده. صرت اي والله مثل الغيث واكثر تزرع المجد وحصادك ما تريده، صرت اي والله مثل الغيث واكثر تزرع المجد وحصادك ما تبيده. ما كفر بالشعر يوم الشعر صلى في ضلوعي وكبر المعنى لعيده، جيت والهمت العقل فكر النوادر وانكتبت وانت صرت اعظم قصيده.